أصدقائي الأعزاء، رغم أنه لم يمضي من 2021 إلا بضعة أشهر قليلة، إلا أنني قررت أن أضع هذه السلسلة التي ستستمتعون بها بكل أدوار 21 يلعبها أبطال العالم في مختلف اللقاءات، وسأغطي لكم أحدث المسابقات وأختار منها أفضل الأدوار التي تحتوي على الجديد والمثير في عالم الشطرنج. أرجو أن تنال رضاءكم. أهلا بكم يا أصدقائي في سلسلة الشطرنج. اليوم الفيديو 14 والفيديو 15 مرتبطين ببعض أشد الارتباط، فهم بطريقة النظرة العامة على أدوار الجولة التاسعة بالنسبة للاثنين المتقدمين في بطولة كانديديتس التي بطلها سيواجه كارلسون على بطولة العالم. وفي هذا الفيديو سنرى دور بين اثنين من الروس، نيبو مينياتشي أمام ألكسندر جرايتشيك، والحظ خدم فيها نيبو مينياتشي لأن جرايتشيك كان لا ينفعه غير الفوز ليكون له أمل في المنافسة على المركز الأول. ورغم أن الدور كاد أن ينتهي بالتعادل، إلا أن جرايتشيك حاول أن يخرج منه فوزا، فأخطأ خطأ فادحا لا يمكن غفرانه، استفاد منه نيبو مينياتشي، على عكس دور فيديو رقم 15 الذي سنشهد فيه أنيس جيري وكيف يتألق أمام الصيني وانغ هو. على أي حال، هيا نرى نيبو مينياتشي وكيف فاز على جرايتشيك في مباراة أصفها بأنها مباراة مضحكة. نيبو بالأبيض وبدأ D4 نايت F6 C4 G6 نايت C3 D5، ده بيسمى دفاع جرونفيلد. CD5 نايت D5 E4 نايت C3 BC3 بيشوب G7، ده التفريع الرئيسي في دفاع جرونفيلد. نايت F3 C5 بيهاجم الوسط، روك B1، الأبيض بيلعب روك B1 بيصوب على بيدا الB7 بيمنعه من التقدم، وفي نفس الوقت بيأخر تعبئة فيل المربعات البيضاء كاسل. وهنا نيبو لعب H3، دي نقلة جديدة، ومن هنا بنبدأ دور جديد. نايت C6 D5 بيطلب الحصان، لكن بيترك بيدا الC3 بتشيك، وجرايتشيك أخذ البيدا بتشيك، بيشوب D2 بيشوب D2 تشيك، كوين D2 نايت D4. الأسود بيعيد البيدا مباشرة، الأبيض بياخد، وبعد الأخذ ممكن الأبيض يسترد البيدا، لكن نيبو كمل بيشوب C4 وبيترك البيدا مؤقتا، وبيصوب بطريقة غير مباشرة على المربع F7 اللي هيكون بطل هذا الدور. وجرايتشيك انتهز الفرصة وبيحمي البيدا. كاسل كوين D6، ونيبو لعب F4 بيحاول ياخد على المربع E5 ويضعف بيدا الD4، وفي نفس الوقت بيفتح العمود F ويصوب مباشرة على الF7 مع الفيل اللي بيصوب بطريقة غير مباشرة. والأسود كمل روك B8 بيحمي البيدا، وفي نفس الوقت بيحرر الفيل للتعبئة. والأبيض هنا يستطيع لعب الكوين B4 ويتم تكسير الوزيرين، وبيسقط بيدا الD4 في النهاية. لكن نيبو لعب هذه الفكرة بطريقة مختلفة، فبدأ بالأخذ على المربع E5 طالب الوزير، وبعد الوزير ما أخذ لعب كوين F4 طالب الوزير، ومن وراه الرخ وبيجبر تكسير الوزيرين. وبالفعل بعد كوين F4 روك F4 الأبيض وصل لفتح العمود F والتصويب على المربع F7، وكذلك بيهدد بإزواج الرخين وتكثيف الضغط مع التقدم في الوسط ب E5 و D6 وفتح الوتر أيضا أمام الفيل.
وبيادق الأبيض بتقترب من مربع الترقية، ودور الأبيض جيد للغاية. ولذلك جرايتشيك دافع بروك E8 بيمنع البيدق من التقدم للأمام، لكن في نفس الوقت بيترك حماية البيدق F7. ونيبو كمل بيشوب B5 طالب الرخ، روك G8، روك F1. تم ازواج الرخين على العمود F وبيهدد باخذ ال F7، والاسود دافع بطريقة غير مباشرة بالبيشوب D7. دلوقتي لو الابيض اخذ هيخسر قطعة وهي الفيل، واذا تم تكسير الفيلين الاسود بياخد بالرخ حامي بيدق ال F7، ولذلك نيبو تراجع بالفيل ومازال بيصوب بطريقة غير مباشرة على ال F7 والرخين طالبينه. ودلوقتي لو الاسود حاول يدافع عن البيدق بالبيشوب E8 هتبقى نقلة ضعيفة، لان الابيض هينتهز الفرصة ويلعب E5. طالب يلعب الدي 6 والبيدق تقدم لمربع الترقية، والفيل انضم للمهاجمين لبيدق ال F7 والابيض دوره جيد للغاية. اذا البيشوب E8 نقلة سيئة، وجرايتشيك كمل بروك C8 طالب الفيل مباشرة والفيل تراجع، وهنا لعب بيشوب B5 طالب الرخ وبيمنعه من الاخذ على المربع F7. وبعد روك F2 كمل A5 طالب يلعب ال A4 ويهدد الفيل ويطرده من على الوتر الخطر، لكن نيبو كمل في خطته ب D6 نقلة ممتازة. بيفتح الوتر امام الفيل وبمساعدة الرخين بيدق ال F7 سقط، والاسود ليس لديه الوقت لاخذ بيدق ال D6 ولذلك كمل بيشوب C4 بيغلق الوتر امام الفيل وفي نفس الوقت بيحمي بيدق ال F7. واذا نيبو قام بالتكسير الاسود هياخد بالرخ، هيترك بيدق ال F7 لكن امامه بيدق ال D6 وله بيدق سالك قريب من مربع الترقية، وربما الدور هينتهي بالتعادل. ولذلك نيبو ما اخدش الفيل انما لعب النقلة المتألقة روك F7 وبيضحي بالفرق. دلوقتي جرايتشيك لو اخد الفيل الابيض هياخد، وهنخرج بموقف متعادل ماديا، الابيض والاسود لديهما بيدق سالك، ونهاية دور رخين وبيادق هتنتهي غالبا بالتعادل. ولكن جرايتشيك لا يريد التعادل ولذلك قبل التضحية، والابيض اخد الفيل واصبح متأخر بفرق، لكن له مبادرة قوية طالب بيدق البي 7 وكذلك بيهدد بالكش بالكشف. وجرايتشيك كمل A4 طالب الفيل، بالطبع الفيل لا يمكنه الاخذ والا هيترك الرخ ولذلك لعب بيشوب D5. وهنا جرايتشيك يستطيع بسهولة الوصول للتعادل بنقلة زي الدي 3 ويجبر الابيض على الدفاع، والدور غالبا هينتهي بالتعادل. لكن جرايتشيك لا يريد التعادل، ويبدو في وسط تفكيره المضطرب اعتقد ان الملك بعيد عن الكش بالكشف ولذلك كمل بالنقلة الهجومية روك C1 تشيك. لكن هذه النقلة نقلة كارثية حتى لم تصل به الى التعادل، لان نيبو لعب وهو يضحك روك F1 بيكشف كش للملك وطالب الرخ، والاسود هيخسر قطعة ولذلك جرايتشيك سلم. وربما ستكون هذه النقطة السبب في حصوله على بطولة العالم. وإذا أعجبك هذا الفيديو من فضلك سجل إعجابك واشترك في القناة وشارك بتعليقاتك.